ماشي كنشوف بزاف ديال الناس كيديروا ال sunscreen. ما علاش ما علاش خايبه؟ كيديروا، ما بغاش تفهم لي انا. ملي كتفيق، ملي العينين ديالك كيشوفوا الضوء، ماشي اي ضوء، ماشي الضوء هذا ولا ال PC ولا التليفون، هذا هو المشكل اللي كيطيحوا فيه الناس بزاف. الضوء ديال الشمس ولا الضوء ديال النهار، علاش الضوء ديال الشمس ولا الضوء ديال النهار فيهم ال UV light. ما كتحملش الناس اللي كيترينيو science based، يعني هما دوك science based اللي والله اخي واحد النهار كليت 30 بيضة، 30 شربتيهم؟ 30 بيضة كليتها مسلوقة. مسلوقة. 30 بيضة. 30 بيضة. اغلبية الناس كينعسوا بالتليفون حدا، انا صحابي كنعرفهم كينعسوا بالتليفون حدا راسهم. حاضر. نعس بهادي في يديا، كنعس بالويفي شاعل، ويفي، التليفون، ال 5G، هادشي كامل كيأثر على الخلايا ديالك. ما كتمرضش بزاف؟ ما كنمرضش. اخر مرة مرضت راه ما عرفتش، ما بقيتش، ما كنمرضش صراحة. كوم الكوفيد، ضرب كوفيد. Les amis، مرحبا بكم بودكاست جديد، اكسو بودكاست، معكم انس. في حلقة اليوم معنا اشرف، غندويو على التغذية كي ولينا كناكلو دابا، ال mode de vie ديالنا كي ولينا عايشين، اننا ما بقيناش مكونيكتين بزاف مع الطبيعة كيف خصنا نكونوا، كناكلو مواد transformées بزاف، وحتى tout ce qui est crème داكشي كنا كنديرو في الجسم ديالنا اللي تيقدر يأذينا ويسبب لنا في امراض كسرطان او لا اي حاجة. اشرف مرحبا بك. شكرا بزاف على l'invitation. شكرا بزاف على الوقت ديالك باش انك تجي عندنا. كنا بغينا نديرو البودكاست mais الوقت. تعرفت عليك في انستغرام حيت كنتي كدوي على هادشي كامل ديال المواد اللي كنديرو على الجسم ديالنا، les crèmes، شحال من حاجة كنديروها اللي تقدر تسبب لنا في les cancers، وان خصنا نعاودو نتكونيكتا مع الطبيعة شوية كيف كنا قبل. وشحال من واحد شفتو عندك صراحة une communauté في انستغرام اللي متبعاك وغادا معاك في هذا ال domaine هذا. Donc صراحة داكشي باش كنت باغي ندير معاك هذا البودكاست هذا وندوي على هذا الموضوع هذا. غندخل لك اول سؤال. دابا نتايا عايشين في برشلونة ياك؟ شفتك في واحد الفيديو كتقول باللي الانسان فقدنا هذيك la connexion مع الطبيعة. شنو باغي تقول بهاد من خلال الفيديو هذه تقريبا؟ شحال هذه ما كناش عايشين، ما تعرف شحال هذه ما كناش كنعيشوا بحال هكا. كنا ما كان قبل industrial revolution كنا كنعيشوا normal، فهمتي؟ قبل ما يولي modern age كما تيقولوا، ما كنعيشوا في حياة عادية، فهمتي؟ شحال هذه قبل، الا جينا رجعنا للور في الانسان القديم، شحال هذه كنا كنعيشوا مع nature، كنعسوا مع الشمس، كنفيقوا مع الشمس، كنعسوا مع الشمس، فهمتي؟ كنمشيو مع nature في اي حاجة، في الماكلة ما كانش هاد الماكلة ال industrielle دابا كلشي كان شحال هادي normal، هادشي كان، وهادشي نسيناه، فهمتي؟ ما بقيناش كان ال average person دابا ما بقاش كيخرج يتمشى، ما بقاش كيخرج يمشي للغابه، كلشي مستريسي، الضغط stress طلع، ما كانش stress بزاف، حيت هادي ماشي l'environnement ديالنا، فهمتي؟ حنا عايشين في واحد l'environnement اللي ال biologique اللي حنايا ماشي هاد l'environnement ما دارش لينا، فهمتي؟ soit stress بزاف بزاف الحوايج. المهم حيت ولينا عايشين ما بقيناش متبعين داك ال cycle ديالنا ديال النعاس ديال هادشي كامل، ولا حوايج النعاس والنعاس والتكنولوجيا حتى هي شحال من حاجة، ماشي غير النعاس. وبالنسبة لك هاد ال mode de vie دابا فاش حنا دابا عايشين يقدر يسبب في امراض؟ ال mode de vie ماشي يقولوا غير على كيفاش كنعسو، كيفاش كنفيقوا، ال lifestyle ديالنا. وال lifestyle تقدر ديكتيتي واش تكون هذا على حسب ال lifestyle ديالك. Of course واحد كان كياكل خايب، واحد كان كياكل مزيان، راه الاخر غيكون احسن من واحد اللي كياكل. ولكن شنو هي كياكل خايب وشنو كياكل مزيان؟ حيت انا نقدر نقول لك انا كناكل، حيت انا عاوتاني شفتك انت كدوي على كاع المكملات الغذائية. بس شي واحد ما كيتحركش، شي واحد ما كيتحركش، الا قارنا شي واحد ما كيتحركش ما كيدير والو، عاطيها كياكل وجالس، ما كيديرش، حيت ماشي خص ضروري يتريني باش تكون صحة مزيان، يكون كيتحرك، يكون actif، كيفيق الصباح يخرج يشوف الضو ديال النهار، يتمشى، يمشي للخدمة ديالو ولا كان خدام يرجع، فهمتي؟ ولكن الاغلبية ديال الناس ما واعيينش بداكشي اللي كيديروه، حتى في الماكلة اللي كياكلوها، فهمتي؟ ولكن شنو خصنا نبداو نفوكسيو عليه باش نقادو هاد الماكلة ديالنا؟ خاصك تعرف شنو كتاكل، واغلبيه الناس ما عندهمش ال awareness، ما عندهمش داك الوعي ديال الماكلة اللي كياكلوها، حيت 90% ديال الماكلة كاملة industrielle، فهمتي؟ 90% ديال الماكلة كاملة industrielle. ولكن donc شنو خصنا باش نقلبوا على الماكلة raw brute اللي ماشي transformée؟ ال simple غتاكل كما كانوا كياكلوا جدودك، حاجة normale، وكتاكل داكشي اللي في l'environnement ديالك. كبرتي في المغرب راه غادي تاكل داكشي اللي خاص تعرف شنو تاكل. Donc ما خصناش باقي كنقيسوا شي حاجة اللي تكون importée من برا. لا ماشي هادشي اللي كان. لا اللي كنسولك. لا واش donc كيفاش دابا كيفاش تقدر تنصح شي انسان اللي ما معاكش في هاد ال domaine هذا، ما كيفهمش كيف انت كتفهم ولا كيف انا نقدر نكون كنفهم حتى انا في هاد كنتريني et cetera، باغي غير يقاد ماكلته. وكيسمع باللي اللي كي داكشي اللي كيشري من مرجان واسيمه، اسيمه ما بقاتش. اسيمه. خويت المغرب شحال هادي يا خويا. اسيمه اخي. كاع داكشي اللي كتشري من les supermarchés، اسيمه راه مرجان، كارفور. Exactement. يقدر يضرك ويسبب لك في سرطان. بنادم كيتخلع. Donc شنو هو النصيحة اللي نقدر نعطيو؟ انا بغيت نشوف it's so simple، سهلة بزاف، حيت ما عرفتش بنادم كيعقل هاد الامور. شنو كنعني بهذا الشيء كامل؟ راه ساهله، غادي تمشي غادي تاكل الحاجة اللي الطبيعة تخلقات، اللي خلقات ربي، الحاجة اللي كاينه في الطبيعة ديالنا. تاكل اللحم، تاكل البيض، الخضرة، تاكل شي حاجة اللي naturelle. راه باينه، راه بنادم ملي كيمشي لل marché راه كيشوف الحاجة اللي naturelle، وداك 90% داك التخربيق، داك الشيبس، داك whatever. Donc انت كدوي غير على نحيدو داك الشيء اللي بحال ال chips، les bonbons، لعيبة داك. شي حوايج اللي راك عارف، الدراري الصغار كلشي كياكلوا داكشي. انا كبرت بداك الشيء، راك عارف كلشي كيكبر كتاخذ بيمو وتاخذ هذه، راه داك it's not cancer. امتى نتايا بدلتي ال type ديالك في حياتك، ما بقيتيش كتاكل هذا الشيء، حيدتيه من حياتك، وعلاش surtout؟ نقدر نقول لك 2020 مع الكوفيد، post كوفيد، من بعد كوفيد. Okay، من بعد كوفيد، حيت من بعد كوفيد كنت كنكمي، وغنهضروا على الشيء من بعد. المهم لا تقدر تدخل الا بغيتي، ماشي مشكل، حتى الا كان عندك شي bad habit، يعني شي. Post كوفيد في 2020 كنت باقي عاقل. قبل الكوفيد كنت عطا غير الماكدو، باقي عاقل. ماكدونالد. الماكدو، راك عارف، حيت انا كنت عايش برا، فهمتي، قريت برا وكذا. Okay. و post كوفيد كان كلشي مسدود، كنت كن order ي بزاف، كنساكازي بزاف. Glovo لعيبات. Glovo، yeah، ماكدو. ما كنتش كنخرج بزاف، كنخرج في الليل نسهر مع صحابي. كنتي السهرة وماكدو وقرو معلم. ولكن مزيان مزيان. Mais دوك الحوايج هما اللي بدلوني، فهمتي. مزيان كانسان بحالك هو اللي دوي على هذا الموضوع، حيت دوزتو، عرفتي شنو هو، خرجتي منه. Exactly. ماشي بحال شي واحد اللي كبر في واحد ال healthy lifestyle يقول ديك سهلة كبر لا. فيه. لا لا، شوف، ماشي ما كنتش مبلي، كنت بقرم، فهمتي، ما تبليش بيد غير ديك الساعه، فهمتي، تبليت نقول لك واحد 3 سنين متابع. 3 سنين ولا عامين متابع مني. المهم طراو لي شي حوايج. المهم جاتني بحال نهار مات لي الخواتري ديالي وانا شوية تعصبت، ما عجبنيش الحال، صافي تما مشيت نكمي، مشيت، فهمتي، كندير الحوايج. خرجتي على الطريق. خرجت على الطريق، ماشي خرجت على الطريق، كنت فهمتي، ما كنتش واعي بحوايج اللي كنديرهم، وهذه حاجة normal باش الا بغيتي تطور كتهبط في الحفرة وكترجع بوحدك، you have to go down باش تطلع فوق، فهمتي. Mais yeah، في الكوفيد كنت شوية كنت fat، كنت رقيق بحال قلتي skinny fat، فهمتي؟ Skinny fat، يعني انت ضعيف وكان عندك الكرش. في ذاك اللحظه، في ذاك الايامات كنت كنحس ما كنتش كنحس بهم في ذاك اللحظه، ولكن منين خرجت من ذاك المعمعة. La zone اللي كنت فيها، كنت التستوستيرون اللي كان طايح، كنت libido طايح، كان كل شيء ماشي والو، énergie والو. تا خرجت من داك الشيء عاد بديت كنرجع لوجه نقول شنو كنت كندير، شنو كان واقع عليا. My skin كان بحال، فهمتي، الحبوب في وجهي، ظهري، فهمتي، كلشي كان ماشي هو هذاك، باينة كان الهرمونات ديالي كانوا كاملين مخربقين. Mais ملي كتفهم المشكل منين جاي، ملي كتعرف المشكل منين جا، مثلا داكشي اللي كنت كناكل، داكشي اللي كنت كندير، داكشي كامل كيكون toxique على الجسم، فهمتي، داكشي كامل تيكون toxique. اي حاجة كليتيها غتبان فيك، الا كنتي مزيان غتبان فيك مزيان. كتشوف الا شفتي شي واحد في الزنقة كتعرفوا واش healthy ولا ماشي healthy غير من ال look ديالو. Oui، ولكن ماشي كلشي من الماكله، يقدر يكون شي واحد كياكل مزيان ولكن عنده stress في حياته، خدمته. كنهضر على كلشي، stress، الماكله، على l'environnement ديالو، حيتاش الصحة ديالك كديك l'environnement هي اللي كديك الصحة ديالك، داكشي اللي كتاكلو، داكشي اللي صحابك، الخدمة ديالك، الحالة النفسية ديالك، الخدمه، كلشي. فين عايش، فين. المهم l'environnement. Okay، باش نرجعوا للماكله اللي كتقول انت خصك تاكلها طبيعية كيف خلقها سيدي ربي. بالنسبة لك انت بحال دابا دانون، yaourt naturel ولا transformé؟ دانون، دانون دانون. دانون دانون nature. حتى هو industriel، ولكن normal شي واحد. ما غاديش يضر شي واحد. كاين اللي كيضرهم بصراحه، على حساب، كاين اللي ما عندوش مع، ما كيقدرش ي tolérer ال dairy. لاكتوز. لا، ال dairy en général، ماشي غير لاكتوز، المشتقات الحليبيه العربيه. Donc دانون مزيان. حاجة normal مزيان، of course. و les aliments اللي انت كتاكل في حياتك اليومية شنو هما اللي انت كتاكلهم بزاف؟ كناكل البيض، كناكل اللحم، الحوت، بطاطا، حوايج هما نفس الحوايج. ما كنركز بزاف على ال animal food بزاف، على الحليب، البيض، ماشي. الحليب ما كيضركش؟ لا. ماشي حليب. دابا حيت نجي اسبانيا ما لقيتش الحليب بزاف، مع باش كنت في هولندا كنت كناكل كنت كنشرب حليب، ما حليب ماشي ديال ال marché، حليب okay ماشي pasteurisé. okay. وهنا واش من حليب كتشرب؟ ما كنشربش حليب هنا، même pas حليب ديال l'avoine، حليب ديال السوجه، حليب ديال شحال. non. طيب هذيك شنو رايك عليه؟ شنو حليب السوجه؟ حليب السوجه لا ماشي السوجه، حليب ديال l'avoine ما عنده حتى شي، ما فيه حتى شي nutrients الصراحة. لا بالنسبة اللي كيبغي يشرب واحد ما تيحملش اللاكتوز، خايب عليه ولا لا؟ تقدر تستعمله في حوايج اخرى باش يطيح الوزن ولا شحال من حاجة، ماشي مشكل. mais على حسب ال perspective ديالك، على حسب ال standards ديالك في الماكلة، فهمتي؟ حاجة اخرى اللي شفت كدوي عليها بزاف ودابا اصلا انت حتى اصلا حاطط يدك عليها هما النظر الحمرين. علاش كتلبس هاد النظر هادو؟ كنلبس النظر الحمر باش نبلوكي الناس، باش نبلوكي الضو الزرق، باش نبلوكي الضو الزرق والناس مزيان، حيت ملي كتبلوكي الضو الزرق الدماغ ديالك كيطلق الميلاتونين، والميلاتونين هو اللي كيخلي الجسم ديالك يرتاح ترولاكسا ويفهم باللي وقت النعاس راه والو، فهمتي؟ ولكن الميلاتونين غالبية الناس ما عارفينش باللي الميلاتونين كيبدا في الصباح، في ديك ال moment اللي كتفيق فيها، ديك اللحظة اللي كتفيق فيها في الصباح الميلاتونين كيبدا. مثلا فقتي مع 9 ديال الصباح، فقتي مع 6 5 4، ملي كتفيق منين العينين ديالك كيشوفوا الضوء، ماشي اي ضوء، ماشي الضوء هذا ولا PC ولا التليفون، هذا هو المشكل اللي كيطيحوا فيه الناس بزاف. خاص الضوء ديال الشمس ولا الضوء ديال النهار، حيت الضوء ديال الشمس ولا الضوء ديال النهار فيهم ال UV light، الاشعة، ما عرفتش ال UV light بالعربية ولكن UV معروف في المغرب ال UV. okay ال UV lights، منين العينين كيشوفوا ال UV lights الدماغ ديالك كيفهم باللي النهار بدا. ماشي ال UV lights بوحدها، ال UV lights مخلطه مع infrared infrarouge، ما عرفتش بقى infrarouge. so العينين ديالك ملي كيشوفوا هاد الضوء الدماغ ديالك كيفيق تيقول okay كورتيزول شوية كيطلع، النهار بدا. شنو كورتيزول؟ كورتيزول هرمون ديال stress. كورتيزول باش لا حتى الكلمة ما كيفهمش شنو هو الكورتيزول. الكورتيزول واحد هو اللي كيخلي الجسم ديالك يفيق، زعما هرمون، هي الهرمون ديال stress، stress hormone كيخلي الجسم ديالك يفيق. باش كيفاش انا كنسولك بالنسبة اللي ما عارفينش ماشي مشكل. so النهار ديالك كيفيق، الدماغ ديالك كيفهم باللي النهار بدا وصافي كتولي alert، كتفيق. donc شنو donc ça veut dire donc كتقول باللي دابا بحال دابا اغلبية ديال الناس دابا عندنا الضو في الدار بالليل، كنديروا الضو، كنهزوا التليفون ديالنا، شنو كيطرا في العقل؟ كيفهم باللي الصباح هذا ما تيبغيش ينعس؟ لا الا كنت مثلا انا كنجلس في العشية ما كنلبسش النظاظر مثلا، كنحط التليفون ديالي، ملي كنشوف الضو الزرق الدماغ ديالي كيفهم والو، تيقول واش هذا النهار العشية، تيصحاب لي العشية ما تيصحابليش وقت النعاس، كيبقى الدماغ ديالك alert، ما كيقدرش تنعس. اغلبية الناس يقول لك راه فيهم الارق، هو يقدروا شي ناس وياك العربية الارق وراه ممكن. المهم اغلبية الناس اللي كيعانيو مشاكل ديال الناس، مشاكل ديال الناس يكون هذا هو المشكل ديالهم. ملي كيفيقوا في الصباح كيهزوا التليفون ديالهم، تيستيميليتيو الدماغ ديالهم، الدماغ ديالك كيفهم والو، كيمشي. هذه اكبر غلطه بعدا كيديروها، كيمشيو كيقيسوا التليفون في الصباح. الانسان العادي كيفيق في الصباح كيشوف التليفون ديالو، هذا هو المشكل اللي ما كيخليش الناس في الليل. ملي تفيق الصباح خاص تخرج برا، تشوف الضوء ديال الشمس، الضوء ديال النهار، الا بغيتي النعاس ديالك يكون مزيان. حيت ملي كتفيق الصباح الميلاتونين الميلاتونين كيبدا في الصباح وفي الليل عاد كيتطلق، فهمتي؟ في الليل عاد كيتطلق. منين العينين ديالك ما كيبقاوش يشوفوا ال blue lights، الميلاتونين الجسم ديالك تيطلق الميلاتونين باش تنعس. so simple. المشكل اغلبية الناس كيفيقوا في الصباح التليفون، كيبقاو جالسين في الفراش ديالهم، ال social media كيسكروليو وما كيفهموا والو، كيجي كيقول لك راه ما كيجينيش تنعس في الليل. وكذلك في الليل تليفون، ال social media، blue lights، ما كيجينيش النعاس، كيبقى سهران حتى لجوج ثلاثة. انا كنت كندير الغلط ملي ما كنتش عارف هادشي، كنبقى سهران ما كيجينيش النعاس بسبب التليفون. دوك شنو خصو يدير؟ خصو يطفى، يحيد التليفون ويطفي الضو في الدار، ولا يدير نظر حمرين ولا شنو هو؟ ماشي ضروري يدير نظر حمرين، غير راك عارف هذا الوقت صعيب تحيد التليفون في الليل، كلشي في التليفون. non تقدر تحيدو الا كنتي disciplined، الا كنتي خدام ولا عندك الوقت راه غتحيد التليفون ساعة قبل الناس ولا ساعة حتى عشان قبل ما تنعس تحيدو. يا ماشي واحد اللي ماشي actif، شي واحد اللي مبلي بالتليفون ديالو يقدر يبلوكي، يلبس شي مضادر بحال هذا كيبلوكي blue lights، ويبقى في التليفون ديالو ولا بغا. لا زعما بالاحسن لا، ولكن الا ولكن شي واحد الا بغى يقاد الناس ديالو، شي واحد الا بغى ينعس مزيان عنده مشكل في الناس، يبلوكي الضو الزرق في الليل، حيت الضو الاحمر داير بحال العافية في الليل، فهمتي؟ هذا في الاجداد ديالنا حنا ولفنا العافية في الليل، كتشعل العافية في الليل، العافية كتكون حمراء فيها العافية ولا en général كانت العافية ديال الشمس هو الضو احمر، so العينين ديالنا مولفين هاد الضو، فهمتي؟ هذا هو الدماغ ديالك كيف. انا الصراحة باش كنلبس النظارة الحمرين كيجيني راسي بحال في شي dimension اخرى. شي dimension اخرى. كنحس براسي بحال دايخ. انت قلتي دوك عندك، قلتي انت عندك في الدار عندك الضو احمر في البيت ديالك. okay. ما كنديروش ديما، mais يا تفكرتو كان. وبنهار الا كنتي خدام في PC شنو كدير؟ في النهار فين معايش في الصباح زعما؟ في الصباح في العشية خدام في PC. في الصباح كنفيق كنفيق. لا واش زعما شنو كدير؟ كدير على عينيك؟ كدير نظر؟ كندير لا ما خصهمش نلبسو في الصباح هذا. ما كديرش نظر ديال anti لا ما light. لا ما كندير والو. بحال انا كنخدم ديما بنظر anti blue light. لا في ال PC. في ال PC ضروري ولكن ماشي هادو، هذا شوية لا هادو لا، انا عندي نظر كنديرهم normal كيحيدوا لي غير داك الضو الزرق من عيني باش ما يجينيش من بعد حرق الراس. هادوك مزيانين، ما كنهضروش حنا على الناس دابا، ما كنهضروش على mais في الصباح préférablement ما تلبس ما دير النظارة لا والو. اول حاجة غديرها هي ما تبقاش التليفون ديالك. واش خاصنا نعاودوا نتمشوا حفيانين شوية؟ علاش نقول لك هادشي؟ خاصكم تعرفوا باللي انا اشرف كنت تصادفنا في la salle كنترينو ensemble. كنتريني حفيان. لا ماشي حفيان في la salle. لا عندك واحد الصباط سبرديله سميه كي بغيتي اللي ديال صبعين. لا اما عندك ما عندك بجوج وقيله واحد اخر حتى هو محلول. انا حاط شي تصويره في البودكاست باش تشوفوا واحد الصباط اللي كيخلي لك انك رجليك يكونوا صباع رجليك ما يكونوش مزيرين بالصباط، يكونوا à l'aise. Donc هنا بغيت نسولك واش واحد كندوي على هادشي bien sûr حنايا و شنو هي الاهمية ان نتمشوا حفيانين؟ هذا السؤال الاول. شنو هي الاهمية نتمشوا حفيانين فوق في غابه ولا فوق الطبيعة فوق ال gazon شي حاجة ولا فوق الرملة؟ عطينا هادشي كامل في ستروليا please. Yeah well نمشي حفيان بعدا راه معروف. انا معروف عندك انت من ال expérience ديالي، ماشي غير انا ما كنعرف، عندي صحابي بزاف حتى هما كيديروا نفس ماشي بزاف، mais كنعرف شي وحدين حتى هما. Mais en général نمشي حفيان مزيان بزاف بعدا. اول حاجة الرجلين ديالك، حيت الرجلين ديالك ملي كتلبس الصباط العادي دابا مشكل في هذا الموضوع حتى هو داخل بداك العصر اللي عايشين فيه دابا. الصباط كلشي هادشي كله داخلين في نفس الموضوع. Oui الصباط اللي كتلبسو هو اللي كيجمع لك رجليك، فهمتي؟ تصور انت من صغرك وانت منين تزاريت شنو كتلبس داك الصباط عادي. شي واحد رجليه كاملين رجليهم مجموعين، ما كيكونوش رجليهم مقادين، تيكونوا رجليهم مجموعين. ولكن دابا ال société ديالنا الا كان رجليك محلولين راك في شكل، وحيتاش رجل مجموعة رجل زوينة. انا رجلي كانوا مع وليت كنلبس الصباط رجلي تحلوا وكنترينيهم رجلي رجعوا normal. Mais اللي كنهضر عليه حيتاش اللي كنتي كتمشي حفيان مزيان حتى la forme ديال رجليك كتقاد، المشي ديالك كتقاد، ال posture ديالك كتقاد، الظهر ديالك كيتقاد، بزاف د الحوايج. انا نمشي حفيان عاوني بزاف حتى في ال lower back pain. شحال من حاجة ال lower back pain اللي هو الالم اللي عندك في تحت ظهرك، الالم ديال الظهر. حيتاش الا ما كانش عندك ال fondation مقاده راه ما تكونش مزيان. راه رجلين هما اللي كتمشى بهم، هما اللي كتجري بهم، هما اللي كتحرك بهم. So رجليك الا كانوا مزيانين غتكون انت مزيان. والجانب واحد الجانب اللي تيقولوا ديال الهيبي اللي ماشي تيقولوا هذا الخربيق، الجانب كتقلل l'inflammation. كاينين بزاف ديال ال studies كيقولوا لك كطيح l'inflammation ملي كتمشى، ملي كتكونتاكتا مع الارض، مع الارض، مع ال surface ديال الكره الارضية، ال surface ديال الكره الارضية غتكون الارض كيف ما كان تراب، ما يكونش الحجر. الا كان حجر طبيعي في الجبال، لا الكودرون، لا الكودرون بحال دابا هنايا كاش كنمشي لبرشلونة في البحر، لا لا كدوز شوية ما كدوز، لا الكودرون لا، خصك تكون مع الارض، تراب ولا على الحجر، تراب الحجر البحر، داكشي طبيعي نقولوا من الاخر. Exact. Okay زيد حجر رملة البحر كلشي. ملي كتكونيكتا كتحط يديك ولا رجليك ولا ظهرك ولا اي حاجة غير كتنعس كتكونتاكتا مع الارض، كاينه électricité كدوز، electromagnetic field وشحال من حاجة كدوز. الجسم ديالك كيعرف بانك مكونيكتي مع الارض، الجسم ديالك كيتريلاكس، ال nervous system ديالك، الجهاز العصبي ديالك كيترخى، كيعرف باللي هاد البلاصة اللي فيها راه هي ال home ديالو، هي الدار، فهمتي؟ حيت حنا كنا déjà تراب، كنا déjà مكونيكتي مع الارض شحال هادي، ما عمرنا ما حيت شحال هادي ما كناش كنلبسوا هاد الصبابط اللي دابا ما كانوش صبابط، كنا كنلبسوا كنصنعوا شي حوايج، ولكن من الجلد ماشي synthétique طبيعي. ملي كتلبس هاد الصبابط كاملين من البلاستيك ما كيخليش داك ال electromagnetic field يدخل مع جسمك، مع الجسم ديالك، حيت البلاستيك تيبلوكي داكشي كامل. مع الرملة مزيان حتى هي mais حفيان الرملة عمتي في البحر، مهم doesn't matter. كتهبط من les inflammations، كتحس مزيان، كترولاكسا. راه هذه معروفه، ملي كتمشى حفيان ولا كتكون في البحر كتحس بواحد الاحساس زوين. انا كان تيقول لك باللي الا كنت كنسمع، حتى انا ماشي ال domaine ديالي داكشي باش انت هنا، كنت تيقول لك باللي كنتي كتمشى حفيان في الطبيعة كتمشي منك ديك الطاقة الخايبة، ديك bad vibes، negative vibes كيمشيو منك الا كنتي كتمشى في الزنقة، كنتي كتكون كتسمع مع الغابة. شي ما سمعتش انا عاد تيقولوا يا بابا هذاك راه ما كاينش any social، ما كاينش زعما شي حاجة زعما هذاك ماشي الطاقة، ماشي. شوف ال science ما كيتبتش كلشي، حتى ال science كيتبت ماشي كلشي، كي ما يمكنش، ماشي ال science ماشي exacte، فهمتي؟ كل مرة كيتبت. ولكن ديك الطاقة السلبية هذاك راه غير nervous system ديالك ولا الجهاز العصبي كيرجع للحالة اللي كان فيها في الاول، كيكون calme، كتكونتاكتا مع الارض، من تيكون في واحد البلاصة اللي مزيانه، ماشي nervous system ديالك كيرجع كيترولاكسا. علاه كتحس مزيان، ما كيكونش فيك stress، ملي كتسمع الفراخ، ملي كتسمع الشجر كيتحرك، هذاك الشيء كامل، هذاك الشيء كامل راه موجات صوتية، فهمتي؟ الدماغ ديالك كيعرف داك الشيء. ولكن دابا انت ماشي يقدر يجي لنا بشكل، فهمتي؟ لا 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 لا، انت السؤال اللي غنسولك دابا، ملي انت كتقول باللي الطبيعة مهمة، عرفتيني فين غنجيك دابا؟ ظروف جاوبتيني دغيا. لا، ملي دابا انت كتقول باللي الطبيعة مزيانه، بلي خصنا هادشي كله مزيان، هذا السؤال مزيان، كتبيع لينا ان خصنا نتكونيكتو مع الطبيعة وان خصنا نكونوا مع الطبيعة تاعها، ولكن في الاخر انت كنت عايش في هولندا ورحلتي لفين؟ لبرشلونة وفي ال centre. Donc علاش؟ اول حاجة باش كنت عايش في هولندا بصراحة كنت عايش في جهة ال countryside، كنت شوية country بحال قلتي، كنت عايش شوية قريب العروبية، قريب العروبية. Voilà. سمعت عليه، الا قدرت دير شي واحد بين قوسين، علاش كيقول لك الحليب من البقرة directement خايب؟ تيكون فيه البكتيريا شي حاجة، البكتيريا خاي، تيقول لك الحليب ديال البقرة فيه البكتيريا، فيه السالمونيلا، تيقول لك سالمونيلا بحال اللي كاين في البيض. OK، Mais هذا موضوع بوحدو هذا اللي بغينا نهضروا عليه. OK، لكن انت vite fait parenthèse، ها كمل. شوف، ما كنصح حتى شي واحد يشرب حليب من البقرة نيشان، حيتاش فيه البكتيريا. ولكن المشكل ماشي داكشي، المشكل في الحيوان كيفاش كان عايش. اغلبية ديال دوك البقر تيكونوا عايشين في واحد l'environnement اللي خايبة، تاكلوا اي حاجة، تياكلوا اي حاجة، تيدير كلهم les barils، ال antibiotiques، الهرمون، فهمتي؟ باش ينجوا، فهمتي؟ باش كيتنفخوا، باش راك عارف. Mais هادشي شحال هادي ما كانش هادشي في العصر، في القرن 18 ما كانش هادشي. شوف، كنصح اي واحد الا بغى يعرف القصة ديال ال pasteurisation ولا البصره، يا البصره ديال الحليب، pasteurisation، البصره ديال الحليب، يقلب على منين جا شكون اللي اخترع هاد البصره ديال الحليب. So هنا فين خص تعرف علاش. المهم البصره دارت باش تحافظ على ال quality ديال الحليب، باش يبقى يروز بزاف، باش يبقى عايش بزاف، باش الناس يشريو، راك عارف. Oui كلشي على l'économie من الاخر. الا بغيتي تكونترولي الناس خصك تكونترولي الماكلة. Oui، المهم هذا موضوع بوحدو. Mais كنت كنمشي كنشرب حليب عادي، كنمشي كاينين دوك les machines ديال الحليب، كنحط القرعة الزاج، كنعمر، كنشرب. OK، So far حتى حاجة ما طرات لي. باقي ما جاوبتينيش. دابا ندخلوا نعاودوا نرجعوا. رجع. علاش جيتي لبرشلونة؟ ما غاديش نزاك. برشلونة عجبتني بصراحة، ماشي اول مرة نجي لها، كنجي لها شحال مرة، mais عجبتني هاد المرة، كنت جاتني بحال المغرب شوية. ولكن ما كاين علاش مشيتي زعما على الطبيعة، زعما على الطبيعة. رجعنا للموضوع ديالنا الاصلي اللي هو البحر صاحبي. كاين البحر تا هو كيشرب الرملة الاصطناعيه. كنعوم في البرد. يلا ضربت واحد العومه في الصباح اليوم. لهذا البودكاست كنسجلو ما عرفتش متى يخرج اليوم، فبراير 1. OK، donc اخترتي برشلونة حيت عجبك المدينة، ولكن عندك واحد حوايج شخصية وصافي والبحر. Mais سؤال زوين بصراحة. شوف، انا هنا عايش برشلونة، عايش برشلونة واخا مازال كندير داكشي. فين كتمشي؟ كنمشي كنعوم، كنمشي كنطلع للجبال، تنهايكي، مازال كنمشي هنا. الا برشلونة صراحة هذه بالنسبة لي ما عرفهاش، قريب ليك بزاف الجبل، عندك 15 minutes ديال المترو، وكتكون في الخارج على برشلونة، عندك accès، عندك البحر، you can do anything. قلت كنتي قلتي المهم هادشي دوينا عليه plus ou moins. بالنسبة للبليه كيفاش تخرجتي منها نتايا؟ بليه الكارو داكشي صعيبة بالنسبة للناس. كيفاش انت خرجتي منها؟ باش خرجت منها كان بصراحة ما كانش سهلة. كنت كنخرج، كنت تنقطع الكارو، كنعاود نرجع ليه، تنقطع وتنعاود نرجع ليه، نقطع ونعاود نرجع ليه. هذه هي البلية. Mais كما قلت لك في الاول البودكاست، قلت لك مني كان مات ليا خويا صغير، كان عندي خويا صغير مات ليا زكريا. المهم ملي مات الخوادري دخلت واحد جاتني واحد الصدمه، فهمتي، وصافي وليت كان كمي تنخرج كان بحال قلتي كتبرد على راسك، فهمتي. yeah so واحد اللحظة قبل الكوفيد كنت كنشوف راسي حيت كنت كنتريني، مش حاجه، كنت كنتريني من 2014 2015 كنت كنتريني، وقبل كنت شنو كنتي كتريني؟ لعبت كره، لعبت مع الفتح كره، درت الكابويرا، كنت كندير الكابويرا، درت a lot of things، calisthenics في 2000. المغرب كابويرا؟ اه. كنت كدير في المغرب كابويرا؟ Okay، nice nice. المهم في 2014 15 بديت ال calisthenics. Calisthenics اللي هما؟ Calisthenics، calisthenics. اي، ولكن شنو هما اللي ما كيعرفوش calisthenics؟ هي كتريني كتراكسيون ديب. Calisthenics كتريني بال corps ديالك، كتريني بال corps ديالك. ال corps ديالك في البرات. بديت في سلا في جبل كاكو. المهم كان واحد البرا قادوها الناس، حيت داكشي شحال calisthenics ما كانش معروفة شحال هادي. بديت calisthenics، ولكن رجعوا للبليه. البلية كنت كنكمي وكنت كنتريني في نفس الوقت، ولكن الحاجة اللي عاونتني نحيد البلية هي l'entraînement، فهمتي. واخا كنت كنتريني كنت نكمي، مرة تنقطع l'entraînement، مرة ترجع نكمي. واحد اللقطة قطعت l'entraînement 7 شهور، 8 شهور، يمكن عام ما بقاش كنتريني. تما فين دخلت نيت في البلية ديال بصح، فهمتي. بانت فيا فمي زراق. غلاضيتي؟ لا، ما عمري ما كنتش كنغلاض، skinny fat. اه c'est vrai. كنت انا شويه. كنتي كتبان، كنتي ضعيف وكان عندك الكرش. So one time صافي قلت هادشي ماشي والو، ماشي ما عجبنيش راسي، ما شفت راسي في المراية في هادشي اصاحبي، ما عجبنيش راسي، والله ما عجبنيش راسي اصاحبي. صافي دوك ال sport اللي خرجك من البلية؟ ماشي ال sport، mais شوية ال sport عاوناتني بصراحه. الصحاب هما اللي دورتي راسك بناس اللي ما كانوا healthy. شوف، ما نهضرش، كان l'entourage ديالي كان زوين وخايب، mais تا هما كانوا تيكميو، كانوا كيسهروا، كانوا كيخرجوا. وكيفاش يخرجوك منه؟ انا خرجت من l'entourage ديالي. اه، خرجتي من l'entourage ديالك. Voilà، هادشي اللي بغيت نقول. انا اللي بغيت، ما بغيتش نبقى معاهم. Donc حيت هاد I had to، ما بغيتش، خصني باش نتبدل. هذا راه point مهم. المهم خصك الناس يعرفوا باللي الا كنتي نتايا جامع راسك مع واحد المجموعة ديال الناس اللي ما غاديينش في نفس l'objectif اللي انت باغي توصل ليه، ما غاديش يخلوك ديكولي. ماشي ضد فيك، ما غاديش يخلوك ديكولي حيت هما غيجروك لتحت. وديما سهل انك دير الحاجة الخايبة كل حاجة زوينه. Donc ملي خرجتي من داك ال domaine، انت هو la preuve انك خرجتي منه. واش كيبان لك دابا انت ملي déjà كنتي في ديك البليه، انت tu es plus susceptible، بالعربية tu es susceptible، donc tu es plus apte، exposé انت اكثر انك تعاود تدخل للبليه ولا لا؟ الا بغيت نرجع، ولكن دابا كنكونترولي راسي بزاف. هادشي بغيت نقول لك. واش دابا انت حيت déjà كنتي مبلي عندك واحد la tendance اكثر مني انا انك تعاود تبلا ولا لا؟ لا، هذا اللي بغيت نقول لك. منين كتعرف واحد الحاجة باللي خايبه، سوا البلية، سوا الماكله، سوا صاحبي خايب، سوا شي حاجة ماشي هي هذيك، كيكون عندك واحد الوعي، كيكون عندك واحد ال awareness باللي ديك الحاجة راه خايبه، automatiquement الدماغ ديالك ما غاديش ترجع ليها 100%، ما غاديش ترجع ليها. حتى الا رجعتي ودرتي راه غادي تقطع. داكشي اللي عاوني في الكارو، كنت نقطع وكنعاود نرجع، حيت ملي كنعاود نرجع كنتلاقى بدوك الناس عاوتاني وكنعاود نرجع كنقطع. كنت في واحد اللقطة كنت كنشري باكية الكارو، كنشري باكية وكنكمي جوج، ثلاثه، اربعه، ما كنكملهاش حيت الاخرين. كنتعصب، كنقول علاش انا نشري كنرميها. تنقول دابا رميتها، دابا ضيعتي ديك الفلوس، ما غاتعاودش ديرها. كنت كنعاود نديرها عاوتاني. في الاخر صافي. حبستي. حيت ولكن ديك السيمانة باش تحبس الكارو، اوف، ما شفتش الناس اخي. ما عرفتش كيسمى بالعربيه، كيتسمى le sevrage. الاضرار الجانبيه، الاضرار الجانبيه. هذوك les effets الاخرين. بالنسبة لك قلتي كتريني، bon انا عرفتك surtout في l'entraînement parce que هو ال domaine ديالي انايا، donc عرفتك في l'entraînement، انت عرفتك كتريني calisthenics بال body weight، يعني بالثقل ديال الجسم ديالك، ماشي ب la salle. قبل ما ندخلوا كيفاش كتريني، شتك باللي انت ما كتاكلش كاع المكملات الغذائيه، لا whey لا جميع دوك les compléments كتاكلهمش، غير الكراتين بوحدها اللي خديتها، هادشي اللي قلتي لي. كنت كنستعملها mais دابا non. ولكن غير الناس اللي ما كيعرفوش هادشي، حيت ماشي كلشي متبعين على ال sport، الواحد اللي كيتريني تيخصو ياكل البروتين بزاف، بروتين في واحد الكمية طالعه. ضروري. ضروري باش انك تبني الكتلة العضليه. ضروري. ولكن عرفنا باللي انسان بحال دابا اللي فيه 80 كيلو باش يطلع الكتلة العضلية خصو واحد تقريبا، ماشي هنا باش نقولوا شحال بالضبط، تقريبا 160 غرام ديال البروتين نقولوا في النهار، 100 غرام ديال الدجاج. فيها 27 غرام ديال البروتين. Donc باش توصل لديك 160 غرام في النهار خصك تبوفي، تاكل مزيان. Donc هنا فين انايا ماشي هنا باش ندير معاك زعما un débat انا pour انت contre، لا، نفهم غير علاش انت donc هنا فين نقول لك الناس كيدخلوا مكملات غذائية كيجيو يكملوا الماكلة ديالهم باش كنقدروا نوصلوا، حيت انا منهم، نقدروا نوصلوا ال quota protéique ديالنا في النهار. انت اللي ما كتاخذهمش، بالنسبة لك علاش ما كتاخذهمش؟ كيفاش كتقدر كيفاش كنكمل البروتين ديالي؟ كيفاش؟ علاش؟ اول حاجة علاش ما كتاخذهمش بالضبط؟ ماشي حيت فيهم les additifs. ثاني حاجة كيفاش انت كدير باش كتبدل ديك l'apport protéique اللي هو غيجي يعطيك بحاجة اخرى brute؟ انت في السرية دابا ديك الساعة انت. شوف، انا ماشي ضد ال supplement، ماشي ضد ال supplement 100%. انا كنستعمل supplement، ما كنستعمل واحد ال supplement طبيعي، فهمتي؟ ولكن انا ماشي ضد les supplements. انا اللي بغيت شخص عادي ولا شخص يلاه كيتريني ولا باغي يبدا تريني، ما ديش على الناس تيقول خصك تاخذ les supplements. علاش؟ 90% ديال les supplements، 90% ديالهم industrial، ياك؟ Synthétique، ماشي quality مزيانه. هنا فين كنلعب كتجي داك الدور ديال ال quality. الا كنتي انت كتستعمل quality مزيان، ياك؟ ماشي ندخل زعما حيت انا خدام مع شي ماركة بغير. المهم الا كنتي كتستعمل quality مزيانه غتكون مزيانه. Mais المشكل بنادم يقدر يعرف واش quality مزيانه، وخصو يعرف داكشي اللي كياخذو. فين يقلب في الانترنت؟ ما يمكنش انت غادي، اغلبية الناس ما كيعرفوش، كيشوفوا هذا المشكل. اغلبية ديال الناس كيشوفوا واحد كيتريني كيدير ال body، هذا هو المشكل اللي بغيت نهضر عليه بصراحة. غندخل لي دابا غندخل داك ديال ال bodybuilding، غندخل دابا نكملوا غير على المكمله الغذائية ديالك. قول لي المشكل ديال علاش ما كناخذش supplement، حيتاش انا شخصيا ما عندي ما ندير بهم. ثاني حاجة les supplements كاملين فيهم التخربيق بالنسبة لي انا، و c'est vrai اغلبية ديال les supplements 90% كاملين فيهم مواد حافظه، فيهم ملونات، فيهم ال heavy metals، المهم المعادن الثقيلة. اغلبية ديال البروتينات فيهم المعادن الثقيلة، فيهم الملونات، المحفظات، بزاف ديال الحوايج هادو كيفرعوا لك المعدة ديالك، وكاينين les salariés بزاف. هادشي ما مزيانش المعدة ديالك، كتفرع ال gut lining. ال gut lining هما داك المعدة. في المعدة عندنا ال gut lining وعندنا حتى الميكروبايوم، عندنا ال microbiote ديالك هو دوك البكتيريا الزوينين اللي كيعاونوك انك تهضم وما اغلبية ديال البروتينات. وكاين خلاك كيعطيك الغازات وشحال من حاجة هادي. Oui شحال من واحد كيجي عندي في انستغرام تيقول لي هادشي، كيقول لي راه المعدة ديالي كياخذ ال serious mass ولا كاع البروتين. لا ال gainer هذاك الزبل، حاشاكم البروتين، وكياخذ كياخذوا كيف عليهم يا في بروتين، ولكن راه المعدة ديالك كتعرف شي حاجة ماشي. Donc انت كيفاش كتبدلو؟ ما كنبداش كناخذ انا في الفطور ديالي كناكل الماكلة مزيانه. كيفاش انا كندخل تقريبا 200 غرام بروتين في النهار، مرة كندخل 100، مرة ما كندخل 80، على حسب. I'm not consistent. ما كنحسبش. الفطور ديالي تيكون 10 البيضات. حنج بان كتجي في شكل 10 البيضات الصباح. شفت داك الفيديو ديالي كنشرب بيض خضر، شفتو هذاك ما بغيتش ندوي عليه حيت انا ضد. والله اخي واحد النهار كليت 30 بيضة، 30 شربتيهم، 30 بيضة كليتها مسلوقة. مسلوقة 30 بيضة واحد ال challenge مع صحابي في هولندا، 30 بيضة، 30 بيضة imagine that. Soft boiled رطبه، ماشي hard boiled، soft boiled. المهم كنا مريحين، وعندي فيديو، عندي هادشي بزاف. 30 بيضة. Donc انت دابا كتبدل، bon كتبدل، لا كتوصل لذاك الكمية ديال البروتين في النهار، وكتاكل كتبوفي ماكله صافي. شوف انا اش كناكل، ما كنحسب لا ماكله لا والو. كنفيق في الصباح، لا فطرت في الصباح ما كنفطرش، من اغلب الوقت ما كنفطرش هذيك 12 الوحدة 11. OK فطور ديما معطل، 3 السوايع 4 السوايع ديما معطل، حيت ما كنبغيش نفطر في الصباح. ولف 5 سنين وانا داير في حالك، ولا 4 سنين وانا داير في حالك، ما عرفتش من 2022 وانا داير في حالك. المهم الولف الفطور كنضرب 7 البيضات، 6 8 على حسب الكانه، ما كنحسبش، ماشي حسب الجوع اللي فيك، حسب الكانه. البيض كناخذ معاه شوية ديال ال fromage parmigiano ولا شي حاجة، kéfir بحال اللبن ديال kéfir. ما عرفتش شنو kéfir بالعربية، ما عرفتش kéfir دير بحال اللبن. kéfir كنفطر كيحملوش شوية الريحة فيه. واو كناخذ واحد واعر زوين بصراحة، mais دابا ما تلقاش. كمل. تكون مشكل في برشلونة هنا ما كاينش صاحبي. لا كاين والله الا كاين، بعد نقول لك فين تاخذو. صافي دابا الفطور ديالي ما كنحسب ما والو، كناكل كنحس راسي مزيان شبعان، énergie stable مزيان، كنكمل النهار ديالي. كيجيني الجوع اخي، كنمشي كناخذ الكفتة واللحم كنطيب. كنطيب الكفتة ولا اللحم كناكل، نقدر اي حاجة صافي، نقدر نعاود ناكل البيض عاوتاني في العشية. وكتريكوبيري مزيان؟ كنريكوبيري مزيان، كتريني مزيان، راه كتشوف فيديوهات. كتنعس مزيان؟ كنعس، واه النعاس ديالي راه مخير، كنعس مزيان. لا كنفيق وكنعس في نفس الوقت، كنفيق كنعس في نفس الوقت يوميا، كنفيق بلا alarme، ما عنديش مشاكل. شنو ساعة كتفيق؟ 7:30 8. شنو ساعة كتنعس؟ 7:30. الا بغي بعد ما كنفيق مثلا، الا ما كان عندي ما يدار كنخصني نرتاح، كنحس براسي مشوية كنكمل النعاس ديالي. mais لاحظت باللي النعاس ديالي كيكون مزيان ملي كنفيق بكري، ما كنفوتش 8. وشنو ساعة كتنعس؟ 11 12 11 12 10 على حسب. كتخرج؟ على حسب ال activité ديالي في النهار كي داير. كتخرج بالليل؟ فين ماشي؟ السهرة شي حاجة؟ شحال نقد السهرة؟ لا لا ما قلتش السن ديالك، بغيت تقولو قولو. لا لا داكشي ما كنخرج. OK غندخلوا لواحد ال domaine صغير vite fait، حيت عرفت ماشي كلشي متبعنا على ود ال musculation هادشي كله. واحد 5 دقائق ندوي غير على في انستغرام عندك واحد l'image شوية ديال ان ما كتحملش الناس اللي كيترينيو science based، يعني هما دوك science based les bodybuilders، اللي هما دوك الناس اللي كيقول لك باش t'optimiser prise de muscle في ال biceps خاصك دير ال banc بحال هكا وتك عليه ودير. انت كتقول بالنسبة كنقول لك اش كتقول انت، الراي ديالي انايا خليه خارج على هادشي كامل. كتقول انت باللي دفع ثقيل، تريني les mouvements de base اللي هما ال traction، dips، pompe. حاولت نحط لكم هنا التصاور شنو هما les tractions، شنو هما dips، شنو هما les pompes. Anti deadlift، ما عنديش مع ال deadlift. By the way كدير deadlift؟ كنضحك اصاحبي. كدير ولا deadlift؟ مشيتي قهوة ولا شي حاجة صح. كملها. Donc باش vite fait ندخلوا على هذا الموضوع هذا ونعاودوا نخرجوا منه. شوف انا ما عمري ما طاش في شي واحد personnel، mais الفيديوهات ديالو الا شي واحد تقرص من الفيديوهات ديالي، انا كنهضر en général، كنبارطاجي l'idée ديالي وكنهضر على شي حوايج اللي باينين. L'entraînement ساهله بزاف، ماشي ضروري خصك تعقدها. OK Oui كنشوف بزاف ديال الناس كيعقدوا l'entraînement، كيفاش دير هادي دير هادي دير هادي، mais المشكل في ال approche ولا في مشكل في ديال الطريقة كيفاش كتجي، الطريقة اللي كتقصد بها الموضوع. Voilà كتهضر معايا كنت كتهضر احسن مني في الدارجة. المهم مالي ماشي مغربي انا خويا. الطريقة الناس اللي ما عمرهم ما ترينا ولا شي واحد اللي باغي يتريني غيشوف شي داكشي ما غيفهم والو كيفاش دير هادي. L'entraînement راه ساهله بزاف اصاحبي. انا باش بديت l'entraînement راه بديت غير بال push-ups، pull-ups، des pompes، traction. Traction of course انت ضروري باش بديت، باش اول مرة عرفت شي l'entraînement شكون كدير شي push-up، دار شي pull-up. لا الصراحة دخلت la salle انا عاوتاني، دخلتيني la salle حيت دخلوني la salle، دخلوك la salle ماشي معاهم، ماشي واحد في حالي. En général الناس كيبداو ماشي واحد في حالي مثلا، انا كيبداو ب traction pompe. انا شي واحد في حالي مثلا ولد الشعب، كبرت في حي شعبي، انا ولد الشعب، ما كبرتش في شي باش الناس صحاب لهم انا كبرت في سلا. كتقلب عليها في ال commentaire انت. فهمتي، كبرت في سلا، فهمتي راه سلا، وكبرت في حي شعبي، ما كانش عندي امكانيات نمشي la salle، فهمتي كنت كنمشي نتريني في الغابة. لا كنت في واحد la salle الدرب انايا، كنت نتريني في الغابة. كيف الغابة؟ ولكن ما كنتش كنتريني فيها انا. كنت كتمشي تريني في الغابة، pull-up، push-up، كتمشي كتضيع غير وقتك حيت ما عندك ما يدار فيها. كتمشي كدير شي حاجة اللي كتلف في الغابة حيت ما عندك ما يدار. في صغرك ما عارف والو. Oui معاك كتلاقى بالناس you have fun كما تيقولوا. Anyway mais المشكل اللي بغيت نرجع للموضوع، شي واحد اللي ما عمره ما ترينا كيشوف داك الفيديو اسمه كيتلف اصاحبي. L'entraînement ساهله بزاف، كتريني كدير واحد ال mouvement كتعاود ديرها، كتبروغريسي فيها، كترينيها بواحد الجهد وانت غادي غتاكل مزيان، غتريني مزيان، غتشوف. واللي زوين في هادشي غادي تتعلم في ال journey ديالك، حيتاش راه انا ما بديتش ما كنتش كنعرف حتى شي حاجة، mais تعلمت راسي بال journey. كتلاقى بالناس، غتلاقى بشي واحد واعر عليك غتعلم منه وانت غادي. دابا انت كتكوتش الناس؟ Oui خدمتي كنت خدام في هولندا بعدا. خدمتي ماشي زعما، حيت بغيت ناكد ماشي coach زعما، هي قلتي مع راسك انا coach، كنتي كتخدم كتكوتش الناس في هولندا. كنت coach في la salle، بغيت نقول coach الناس، كندير group lessons، group classes، les classes ديال calisthenics en général. Yeah I do my things. اللي بغيت نقول لك هو l'entraînement ولات معقدة بزاف في ال fitness المغربي، حيت انا بشوف، انا ما عايش في المغرب ولكن كنشوف بزاف ديال الناس ولات معقدة بزاف ال fitness، واش عندها واحد ال toxicité خايب بزاف، فهمتي. Les suppléments، الدراري صغار كيدوبيو dopage في المغرب مازال باقي ما واش. طلع لي واحد النهار واحد خونا كيدوبي باقي صغير ما عرفتش واش كيهضروا عليه. ما كرهتش نلونسي انا واحد l'appel في هذا البودكاست، الا كان شي انسان كيتريني وكيدوبي وما assumé انه كيدوبي وبغى يهضر في هذا ال domaine هذا باش يدير الوقاية، تنقولوا وقاية prevention. على كيفاش ماشي prevent. فاش كيفاش الناس يفهموا شنو هو الضو. بحال دابا في فرنسا، اسبانيا، امريكان، الناس كيدويو على هذا الموضوع هذا باش ما تيخلوش ان الدراري الصغار كيتسحاب لهم اللي يقدروا يوصلوا لواحد ال physique اللي ما عمرهم ما وصلوا ليه naturel وما عندهمش ديك ال génétique، وكيمشيو وتما كيقولوا حتى انا بغيت، في الاخر فاش عرفوا دق حتى هو تمشي كيدق. هذا هو المشكل ديال ال social media، هذا هو المشكل اللي بغينا نقول. واحد انسان عادي كيتريني كيشوف واحد عايش من ال fitness، ماشي عايش في ال fitness، كيشوف واحد كبير قد السخط قد الجغل، قد الجغل. شوف كل واحد والاهداف ديالو، كل واحد وال domaine ديالو، ولكن راه باش تكون راه ماشي ضروري تكون كبير وتكون راه تقدر تكون عندك تكون فورما كبيرة، ولكن راه ما تقدر تكون ماشي صحي من الداخل. اغلبية بالعكس عاوتاني bodybuilders ماشي صحي، واحد غليظ يقدر يكون صحي عليه. oui بالعكس عاوتاني c'est تحاليل ديال الدم صعيب عليك الفرق اش بينك. المشكل هو بنادم كيشوف داكشي يقول، كيشوف راسو تيقول بحال قلتي راك عارف، كيشوف راسو كي يقدر يتريني يطلع فورما ولا يقدر يدير شي حاجة ماشي هي هذيك. الا كان شي واحد، المهم الا كان شي واحد كيدوبي وباغي يهضر على هذا الموضوع هذا كونتاكتيوني، نحط الايميل ديالي في ال description، اكتبوا لي. خارج على ال domaine ديال ال fitness، شفتك باللي انت واحد الحاجة كتضحكني، ولكن ماشي انت بوحدك كديرها، مازال عندك les écouteurs بال câble، ما كتبغيش دير ال AirPods ولا شي حاجة بلوتوث. علاش؟ انا عرفت علاش، ولكن قلنا علاش اخويا. زوين كيعجبوني، زوين كيبانوا، ما عرفت كيعجبوني، واخا كيعذبوني بعض المرات بصراحة، كيعنكشوني كما تيقولوا غير على ود. لا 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 voilà. شوف كنستعمل les زياد الاخرين، ال AirPods عندي ملي كنتريني، حيت كنتريني الكابل تيعذب شوية، mais ما كنستعملوش بزاف. mais هادو كيعجبوني حيتاش اول حاجة ما كيديشارجاوش، oui كنكون مسافر تنحمقش راسي، كنستعملهم حتى في PC، كنحيد اللعيبات، كنلصق واحد اللعيبة المهم، mais كنستعملهم حيتاش البلوتوث، حيتاش ما كتكونكطاش بالبلوتوث من التليفون. الا استعملت ال AirPods الاخرين مثلا AirPods ملي كان بلوتوث، هذوك ال AirPods كيدير عندهم واحد ملي كتكونكطا مع التليفون ديالك كيطلقوا واحد les ondes، ال waves électromagnétiques، بحال الويفي، بحال المهم بحال الميكروويف، بحال الميكروويف les ondes، mais c'est des ondes. so هذاك الميكروويف كيقدروا ماشي يقدروا، كاينين des studies قريتهم صراحة، ولكن ما عرفتش السمية ديال ال studies، نقدر نحطهم من بعد. كيمشيو هذا المشكل، الدراسات كيمشيو ما كيبقاوش، كيقدروا داك ال electromagnetic waves كيقدروا يدخلوا ال brain barriers ديالك، كيدخلوا العقل، الدماغ ديالك، الدماغ الدخلاني ديالك، فهمتي؟ وصعيب بزاف حيت يقدر ديك النزيف، حيت شحال من بنادم كيدوز 7 السوايع 4 السوايع هو داير. على ما شفت انايا ال AirPods ديال Apple عطاو واحد l'étude انهم كيستعملوا 2.4 GHz زائد واقع شي حاجة باش ما يكونش، باش ما كيدخلش. ضروري تكون ضروري. على ما شفت قلت لك انا ماشي ال domaine ديالي هذا، bien sûr تيبانوش، ولكن على ما قالوا ماشي هو هذاك المشكل. هو ان انا ملي كنلبس داك ال AirPods ديالي كنحس بالدماغ ديالي مزعزع، ملي كنتريني بهم، ملي كنطول مثلا 2 سوايع 3 سوايع l'entraînement كنحس بالدماغ ديالي كيحس بفرق بينهم وبين les écouteurs normal. OK الدماغ ديالك كتجيني. شنو هما les effets négatifs اللي يقدروا يطرا؟ ضرك راسك، الصداع، ما كاينش شي cancer شي حاجة، ما كاينش شي study كتقول هذا potentially. وبالنسبة للتليفون ديالك كتنعس حداه؟ لا ما عمري ما نعست التليفون. فين كتحطو انت؟ يا كان الا نعس حدايا كندير لي كنطفي بعدا mode avion ولا كنطفي، اغلبية الوقت كنطفي. الا كان حدايا كتطفيه على حسب فين، حيت كنعرف كنتحرك بزاف. التليفون الويفي تا هو خصك تطفيه في الليل. الا كنتي حاطو في الصالون وانت كتنعس في البيت طفيه ولا لا؟ من الاحسن طفيه. دابا الويفي راه خدام، قلت كي يطرق نرا. شوف هذا الشيء عنده علاقة حتى هو بالنعاس، هادشي الويفي التليفون. غالبية الناس كينعسوا بالتليفون حدا. انا صحابي كنعرفهم كينعسوا بالتليفون حدا راسهم. حاضر كنعس بهادي في يديا، هذاك حيد الوب حيدتها، كنعس بهادي في يديا، كنعس بالويفي شاعل، وكنا كنمشي للبيت. وشنو اخر؟ التليفون اللي مشاعل حدايا حتى هو. شوف هذا الموضوع نهضر عليه دابا out of subject. الويفي، التليفون، ال 5G، هادشي كامل كيأثر على الخلايا ديالك، على les cellules ديالك، كيتسبب لك بال oxidative stress ولا ما عرفتش بالعربية. Stress. المهم تيكون ضرر على مستوى الخلايا ديالك. Okay. Donc انت كتطفي كلشي. Donc انت كتطفي كلشي. واش كتف انا بيت بعدا تيكون مظلم، ما كنشوف حتى شي حاجه، ما كنمشي نعس، ظلام. الضو احمر. الضو احمر كيمشي ملي كنبغي نعس ما كنشوف حتى شي حاجه. Okay. التليفون ديالي كنطفيه، الا كان حدايا كنطفيه ولا كنحطو بعيد عليا شويه. Mais ملي كنعس كيكون الظلام، حيت ملي كيكون الظلام النعاس ديالك تيكون مزيان. الا كان شويه ديال الضو، تيخربق لك النعاس ديالك، انت ما عارفاش. يقدر شي واحد كيبان لي راه شويه extrême ولا وانا كنعس في الظلام، ما كنحملش الضو. Mais كنعس مزيان ملي تيكون الظلام. وشنو كتقول للناس اللي تيقول لك باللي الوالده كنت كتشوف هذا البودكاست كاملين عشنا مع الوالده؟ لا، كتقول لك هي كيعجبها منهم كثار ينعسوا في الظلام، ولكن بحالين شي حاجه باش فاش يجي الضو ديال الصباح يفيقهم داك الضو ديال الصباح. مزيان جاي، ولكن خص يكون ظلام. وكاين الا كنتي حل ال rideau Normal، ولكن هذا بالنسبه للشخص اللي كينعس كيفيق في نفس الوقت. الا كنتي كتفيق كينعس في الليل، كتنعس بالليل، ولكن كاين الضو ديال برا Normal عادي. Okay، كتنعس 8 السوايع ديالك 7. Okay Normal. اخر حاجه ديال هذا البودكاست هذا، ما غير لكن شي thème ما دويناش عليه واش تدوي عليه نتايا، شي حاجه شي thème ما دويناش عليه تبغي انت تدوي عليه؟ هذا الموضوع تا هو الناس ديال الويفي وديال خذ راحتك، شي حاجه اللي حتى ديال الاسئله اللي كنت انا حاط دابا. عندك حتى شي باقي شي سميتو شي موضوع، خذ راحتك. الا كنا نهضروا عليهم في الاخر البودكاست صافي. دابا كاين غير واحد اخر حاجه باقي نديروها، هو واحد 10 الاسئله نقدروا نهضروا على من بعد هادشي اللي غتقولوا دابا. نهضروا مثلا شي واحد اللي بغى ي optimiser هادشي كامل دابا نيت احسن دابا نيت. Mais حيت شوف انا ماشي perfect، كنحاول هادشي كامل اللي هضرنا عليه كنحاول نديرو. بعض المرات راه ما كيصدقش على حسب فين كاين، ولكن خاصك دير الاحتياط ديالك، حيتاش الحوايج اللي بساط، الحوايج كي حوايج ما عمرك ما غتفكر، ما عمرك ما غتعرف باللي راه كيضروك، فهمتي؟ يقدروا ناس كيفرعوك ديال بصح، ولكن انت ما عمرك ما تسوق. الويفي شي حوايج راه ما عمرك ما تقول راه الويفي راه خايب بزاف، راه خاصك تعرف باللي حنا الجسم ديالنا حساس بزاف. هادشي راه هادشي اللي حنا هادشي ما عشناش به شحال هادي، فهمتي؟ هادشي راه عاد جديد، هادشي راه خايب. Donc داكشي علاش مره خصك تمشي la nature، تمشي تكونكتا شويه مع الارض باش تعاون الجسم ديالك ي détoxifier هادشي كامل، باش تعاون الخلايا ديالك شويه، باش فهمتي، باش بحال قلتي كدير شي حوايج اللي غادي يعاونوك. واخا في هذا العصر اللي عايشين فيه، انا عايش في برشلونه دابا، mais كندير شي حوايج باش نبقى عايش مزيان. وبصراحه الحمد لله I feel good، الحمد لله. كناخذ suppléments، ما كندير شي حاجه. ما كتمرضش بزاف؟ ما كنمرضش. رواح ما عرفتش علاش، رواح كحبه شي حاجه والو. كان يلاه قلت لك عمش في الصباح. لا البرد ما كيمرضش، هذا راه كذوب. ما كنمرضش، ما كتجيني حيت البحث يقول لك ضربني البرد. اخر مره مرضت راه ما عرفتش، ما بقيتش ما كنمرضش بصراحه. كوم الكوفيد ضرب كوفيد؟ لا ضربني كوفيد اخر. ما كان immune system ديالي طايح، راك عارف. انا دابا I feel good بصراحه مزيان، كنحس براسي مزيان. عطيني top 3 ديال شي حوايج اللي الانسان خصو ي implémenter هم في حياته، يبدلهم باش يعاون الصحه ديالو انه يعيش اكثر. كاملين دزنا من داك المرحله ديال ما عندكش الفلوس، فهمتي؟ كاملين دزنا من داك المرحله. يبدا بالحوايج اللي بساط، فهمتي؟ بدا واخا ما يقدرش ياكل الحوايج اللي بساط، راه البيض راه رخيص، يقدر ياكل شي حاجه اللي مزيانه غير ما فهمتي. في المغرب عندنا واحد الثقافه، شو الثقافه المغرب زوينه، ولكن الماكله ديالنا ماشي زوينه. طون مزيان. طون كيفاش طون؟ طون بدل طون بالسردين احسن. لا بغيت طون ماشي زوين، mais option كيبقى option يديباني ولكن السردين احسن منه. السردين انا كنت دابا عايش في المغرب، السردين رخيص، اوميغا 3 كرياتين شحال حاجه. Okay بنادم يركز على الماكله، يركز على l'environnement ديالو، l'entourage اللي عايش فيه، الدراري اللي كيخرج معاهم، الوقت ديالو فين كيضيعو، حيت l'entourage هو اللي كيتحكم فيك. يتريني ماشي ضروري يمشي يهز la salle ينفخ راسو ويولي bodybuilder ولا يجري، تريني، يدير شي sport كيعجبو، المهم هو يتحرك، يبقى actif. ما بقاش actif في هذا الوقت اصاحبي، ما بقاش actif كلشي ولا في الدار. كيجيو عندي بزاف ديال الناس في انستغرام تيقول لي كيضرني ظهري، كيضر لي هادي، كنقول ليه علاش؟ يقول لي حبس l'entraînement حيت ظهري كيضرني. وراه خصك واخا ظهرك كيضرك راه ماشي خصك تحبس كلشي، خرج تمشى، حيت البلاصه اللي كضرك خاص تحط فيها واحد، خاص الدم يدوز تما. Donc انت ما تحركش راه الدم ما يتحركش تما. راه الاستشفاء كيبدا ملي كتكون واحد ال mouvement. الجسم ديالك بان ما عارفش بان الجسم ديالنا راه ذكي بزاف، راه اي حاجه راه كيتادابتا وكيشفي راسو، ولكن كيشفي راسو الا عطيتيه داكشي اللي مزيان، عطيتيه الماكله مزيانه، عطيتيه النعاس، عطيتيه no stress. صعيب باش تعطي no stress. الحياة هي هذه، خاص تعرف تمانجي stress ديالك. كاملين كنستريسا، ال stress يقدر يكون زوين يقدر يكون خايب. Okay، انا نعطيك 10 الاسئله، مو 10 تقريبا، شي اسئلة يا خي 10. تقريبا 10. يمكن لك تجاوب غير اه ولا لا. واش بالنسبة لك انت المكملات الغذائية كيضروك اكثر ما كيعاونوا؟ اه ولا لا؟ كيضروك اكثر ما كيعاونوا؟ اه ولا لا؟ اه ولا لا؟ ما اه ولا لا؟ اه ولا لا؟ كيضروا ولا كيعاونوا؟ قال لك كيضروك اكثر ما كيعاونوا، ماشي كيضروك اكثر من اللي كيعاونوا. لا لا. اغلبية الناس ياكلوا الماكلة trop transformée، يعني شنو مبدله بزاف، مقيوسه من ال industriel بزاف، اغلبية ديال الناس في العالم. Oui، ال average person. Oui، les ondes اللي كاينين في الحياة ديالنا وفي التليفون كاملنا ما كنعطيوهمش الاهمية اللي خصنا نعطيوهم، خصنا oui، هذا مشكل كبير. ال bodybuilding ديال دابا حامض. ال bodybuilding ديال دابا كيفاش؟ ديال هذا الجيل ديالنا حنا، ديال كيف ولا هاد science based. ما كرهش ال body، ما كرهش ماشي ال body، ما هضرش ال bodybuilding بوحدو، ما كرهش ال fitness في المغرب يكون ماشي غير داير على ال bodybuilding بوحدو. جاوبني، واش ال bodybuilding ديال كي ولا دابا، كي ولينا حنا كان ماشي حنا زعما، كي ولا الجيل هذا كيعيش، واش حامض ولا لا؟ كيجيني كامل entertainment، كامل ضحك. La science بدلتنا le bon sens ديالنا، اننا نشوفوا الحوايج بالعقل. ولكن ولا ولكن ما خصناش نساو داكشي اللي كان شحال هادي ancestral living، حيتاش داكشي اللي عاشوا به جدودنا ماشي حنا اللي عايشين به دابا، حيت شحال هادي كنا كنداويو راسنا بحوايج. اللي السؤال الاخر، الطبيعة كتداوي اكثر من الدواء. الدواء شحال ما كانوش antibiotiques. By the way ما هضرناش على الشمس. Oui، الشمس باغي نهضر على شحال ملي جبتي هذا الموضوع تفكرت نقدروا نديروا شي برنامج كيصحاب ليه الشمس خايبة. كيف كتعرفني ديما انا في الشمس. Oui، ولكن اش من شمس؟ حتى الصباح كتكون فيها انت بزاف، الصباح حتى شي لا، ولكن peak hours ديال خايب انك تمشي تقرمل مع شهر 7 في الشمس. I do it. ال cancer ديال الجلد اخويا. سمح لي ما كنطولش فيها، حسيت براسي ماشي ولا كنحبس of course. ما شي واحد شهر 7 في مراكش cancer لا، ولكن yeah شوف ال cancer هو الجلد c'est normal، ولكن الشمس الصباح متفق معك جاشيت، ماشي هذا هو ماشي المشكل تيكون، نقدر نقول لك المشكل ثلاثة الحوايج. المشكل هو داكشي اللي كدير في الصباح، حيتاش ضروري خصك تشوف الشمس الصباح في الصيف. Oui c'est vrai، متفق معك. الصيف ولا الشتوى ديما خصك تشوف الشمس الصباح. Vitamine D مهمة. شوف الشمس ماشي غير vitamine D، الشمس بزاف الحوايج. ملي كتشوف الشمس في الصباح باش نديرك، حيت الشمس في الصباح ماشي هي الشمس ديال العشية، ماشي هي الشمس ديال الليل ديال العشية، ماشي هي الشمس ديال وسط النهار، وماشي هي الشمس ديال العشية. Okay، الدارجة ديالي I don't know what's happening. المهم، ولكن راه المهم كتستحد ديما كتقول الدارجة ديالي ومن بعد كدير l'anglais. لا هادشي باش كضحك، كندوي حيت كندوي بزاف ديال اللغات كتمشي الهضرة. شنو اللغة الروسية؟ الروسية كندوي français، anglais، français كندوي بها الا تلاقيت شي واحد كذا الفرنسي. Donc عندك الروسية، ودابا كنتعلم الاسبانيوليه. تسنى، عندك الروسية، l'anglais، الدارجة، français، هولندية شوية. المهم B1 B1 وصل مزيانه. شنو نسيت؟ اللغة العربية. العربية دارجه. لا اللغة العربية. شكون كيهضر باللغة العربية؟ كاين الدارجة، كاين اللغة العربية. Let's go back to the subject. المهم look، الشمس ديال الصباح ماشي هي الشمس ديال وسط النهار، ماشي هي الشمس ديال العشية. الشمس ديال الصباح ما كتاخذش منها ال vitamine D، هذا الناس ما عارفينهاش. الشمس ديال الصباح عندها علاقة حيت ملي كتشوف الشمس الصباح غير ملي كان الجسم ديالك كافي، كتكون الشمس طايحة، ما كتكونش سخونة بزاف، ما كتكونش ال UV lights طالعه ماشي باش تكون زوينة. والشمس الصباح كتكون فيها ال blue lights، ال blue lights الضوء الازرق، ولكن الضوء الازرق تيكون زوين حيت مخلط بال infrared ال infrarouge. So كيكون مزيان. الشمس ال vitamine D خصك تاخذو، ماشي خصك تاخذو، ال vitamine D كتستافد منه من ال peak hours. الشمس ملي كتكون سخونة، ملي كتكون ال UVB lights، كاين ال UV كاين ال UVB lights. المهم ال UVB lights هما اللي كنعرف l'UV، انا اللي كنعرف. ال UV هي اللي كتدخل لك في تحت الجلده، تحت الجلدة، وال UVB هي اللي كتبقى فوق الجلدة. المهم vitamin D كتستافد منه في ال peak hours، هذه معروفة. so وفي العشية الشمس كتكون طايحة، كيكون الضوء الاحمر فيها بزاف، عندها بزاف المنافع مزيانه للجلده ديالك مزيانه. donc احسن شمس قيسها ديال الصباح وديال العشية، ثلاثة بهم. okay. وخصك تكون grounded كما تيقولوا، خصك تكون connecté مع الارض حفيه، تكون ضروري باش داكشي كامل تيكون. هذا هو المشكل. المشكل ديال الناس اللي كيقول cancer الشمس، هادشي كنشوف بزاف ديال الناس كيديروا ال sunscreen اصاحبي. شنو ال sunscreen بالعربي؟ la crème solaire، crème ديال ال solaire. ما علاش ما علاش خايبة كيدير، ما بغاش تفهم لي انا بدا ما عرفتش بلي ال UV lights مزيانه بزاف، ولكن صحية عاوتاني ماشي بزاف. راه باينة غادي الشمس، حسيت بالشمس سخونة راه غادي تحبس، غادي تكمل فيها. ملي كدير ال sunscreen راه كتبلوكي ال UV lights. oui داكشي باش مديوره باش ما تحرقش. راه مزيان، راه كتقاد بها ال vitamine D، ال vitamine D العروقه ديالك. الشيء ملي كضرب فيك ال UV light والاشعه الشمس، العروقه ديالك تيطلقوا nitric acid، كيطلقوا واحد nitric acid اللي كتعرف شي يكون واحد ال supplément كناخذ، كياخذوا الناس باش ياخذوا pump كبير باش. المهم citrulline لا مش عليها. ملي كتكون في الشمس كتحس براسك العروقه ديالك كيبانوا. oui citrulline peut-être ما عرفتها. mais ال UV light مهمة بزاف بزاف الحوايج، مزيانه الميتوكوندريا ديالك، ATP ديالك، mais كلشي en modération. ماشي تخاف من الشمس totally، بنادم تيخاف من الشمس. لا ولكن الا كنتي ناوي تمشي تلعب كره في الشمس عاد دير la crème solaire اخويا. ما يمكن، راه ما يمكنش حاجة باينة، ما تكثرش من الحاجة. mais باش دير ال sunscreen اخي ماشي. شنو كان يمكن لك تبدل في حياتك كون بدلتيه؟ كيفاش؟ شنو شي حاجة اللي كان يمكن لك تبدلها في حياتك فاش كنتي صغير كون بدلتيها؟ حتى حاجة هاي خلاها كي كانت، حتى حاجة خلاها كي كانت، داكشي اللي عشتو الحمد لله مقتنع به مزيان. خي اشرف، وصلنا لاخر البودكاست. بالنسبة لي انايا دويت على كاع ال sujet باغي ندوي عليهم. عندك شي حاجة اخرى بغيتي تزيدها من عندك انت قبل ما نخلي لك اخر كلمة على الكاميرا؟ bien sûr خليت ندير شي بودكاست واحد اخر. صافي ندير شي بودكاست واحد اخر. les amis، بالنسبة اللي وصل حتى الاخر ديال البودكاست، شكرا بزاف على ال support ديالكم. ما تنساوش ديما like، commentaire، تبارطاجيو مع الناس، تبعوني في انستغرام، تبعوا اشرف حتى هو في انستغرام، نحط لكم جميع ال links ديالو. راه كيدوب الا بغاو يعرفوا شي حاجة خليو commentaire، راه كيدوب déjà بصح. الا بغيتو شي بودكاست واحد اخر، الكاميرا، الا بغيتو تشوفوا شي بودكاست واحد اخر ولا شي حاجة، خليو ال subject لتحت ونهضروا على شي حوايج. بغيتو شي حاجة personnelle على البلية ديالي، كيفاش حيت الكارو، كيفاش اي حاجة سمعتوها في البودكاست اللي بغيتو نهضروا عليها في البودكاست الجاي، مرحبا. انا في برشلونة، ونقول لكم انايا نتلاقاو في البودكاست الجاي ان شاء الله. كتعرفوا ديما كاين بودكاست حديه حد لا. شكرا بزاف لجميع الناس اللي كيكومونتيو كيبارطاجيو كل شيء. ونخلي لك اخي اشرف اخر كلمة مع الكاميرا. ما تنساوش subscribe. شكرا بزاف.